عسلامة عسلامة، وينكم؟ لاباس؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وآله إنه حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدو فيديو جديد وروتين جديد ووصفة جديدة. اليوم باش نعمل لكم كسكسي بالراس ومعاها سليطة ومعاها ثم برشا متتبعين قالوا لي طريقة تطيبك للتاي لحم الراس. راني صديقاتي غليته في الكوكوت، شريته غسلته وطبخته في الكوكوت، ومن بعدين باش حطيته في الصوص الكسكسي متاعي. باهي، ما قليتش صديقاتي، ما قليتش اليوم الطنجرة متاعي. حطيت ماء سخون وحطيت فيه لحم الراس ومن بعد فوحته. باهي، هاي طريقي صديقاتي، راني نطيبه بالماء الصافية، ما نطيبوش بماء السبالة. التاي نحط، شفتوني هذاك، نحط فيه 3 مغارف الكسرونه هذيك، نحط فيها 3 مغارف حشيشه متاع تونس. راهي صديقاتي الحشيشه اللي نستعمل فيها للتاي الاخضر هي متاع تونس. راه نخليه يغلي يطيب في عقله، وكي يغلي نحط فيه السكر. هنا حطيت بصلة قصيتها tranches، حطيتها في الماء اللي حطيت فيه لحم الراس صديقاتي. من بعد كي يغلى الماء باش نفوح الطنجرة متاعي. وراني لحم الراس راني خذا غلوة ولا 2 في الكوكوت. باهي، هذه وصفتي لليوم كالعادة، والله لا يقطع لنا عادة صديقاتي. مرحبا بكم في قناتي المتواضعة. نشكركم برشا على الدعم متاعكم، مازلت نستحق l'abonné وساعات المشاهدة. شفتوني لوحت لحم الراس وقطعت بصلة ولوحتها في الماء، نخليه يغلى بالباهي بالباهي ومن بعد نفوحه. غلاه هنا، غلت المقفولة متاعي باش نفوحها صديقاتي. نفوحها طماطم concentrée، فلفل احمر مرحي وملح والزيت بطبيعة الحال، هذاك التفويح تو. ومن بعدين الثوم والتابل والكروية والفلفل الشايح. في كي قريب يطيب الكسكسي نرميه من بعد التفويرة الثانية. باهي، عملت صديقاتي هنا متتبعة كما قلت لكم قالت لي نحب نشوفك كيفاش تطيب التاي. وريتي لك نطيب التاي الاخضر بالماء الصافي، ما نشربش الاحمر الحق بالكل ما نطيبوش كان كي يجيني ضيف. حطيت الكسرونه هذيك صديقاتي، الماء عينكم ميزانكم راه، وحطيت فيه 3 مغارف حشيشه خضراء. التاي متاعي يطيب، المقفولة متاعي تغلى، وكي تغلى قلت لكم على الفاح متاعها ما يسالش نعاودها. كي يغلى الماء قطعت بصلة الساعة مع لحم الراس قبل ما يغلى الماء. إغلاء الماء متاع الطنجرة فوحته بمغرفة طماطم، مغرفة فلفل أحمر مرحي، الزيت والملح، واللي يحب يدني الثوم يدنينا الثوم، ندنيه كي نجي نحط صديقاتي كي التفويره الثانية نرمي الثوم والتابل والكروية والفلفل الشايح. باهي صديقاتي، متتبعه قالت نحب نشوف دارك. هذه داري متواضعة بسيطة صديقاتي، متواضعة على الاخر، تحت المتواضعة داري. ان شاء الله تعجبكم. هذيك هي هناتي راني من بعد لمسحت وخرجت الصاله ووريتها لكم صديقاتي. هذه داري متواضعة صغيرة برشا، داري متواضعة والله الحمد لله يا ربي. ثم عباد ما عندهاش ديار أصل، والبني شكون يقد يبني تو، ثم عباد كاري. نا فرحانة بها داري، الحمد لله يا ربي، فضل ونعمة من عند ربي، بكوزينتي بدياري بدوشي، الحمد لله يا ربي. فخر شهر ما يجيش الكراي يطبطب عليا، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. الصغيرة هي، أما الحمد لله يا ربي، لا إله إلا الله. نرجع صديقاتي للوصفة متاعنا. عملت لكم جولة في داري المتواضعة الصغيرة، وراني نسكن في الطاج الثاني صديقاتي. هذاك الفاح متاع الكسكسي، وحطيت الكاكاويه في ال four. صديقاتي ننصحكم انكم تقلوا الكاكاويه متاعكم في ال four، تجي ابن من على الغاز. هذيك الفحات متاعي قلت لكم كيفاش فوحت الكسكسي متاعي، سي غلا. والزعيفره نسيت الزعيفره صديقتي، لحم الراس يحب الزعيفره الكركم. هنا تي فوحت المقفول متاعي، صحة وبالشفاء للكلا. وديتكم ولا شهيتم صديقاتي، وان شاء الله قسمكم منه في الجنة. اني حبيت نهرب شوية على الغاز، ثم متتبعه قالت لنا رانا نشوف كان في الغاز، حبيت نهرب شوية على الغاز. ان شاء الله في الايام القليلة القادمة كي نحقق على الاقل الشرط الاول ل1000 مشترك، باش المحتوى مش باش يتغير، اما نحاول اني نغير شوي، اني نمشي نقضي لكم في الدار الخرجات. هاني كي نخرج صديقاتي نصور لكم، نحاول نخرج بكم البر. اما انا الهدف متاعي في القناة راهو صديقاتي اني نعطيكم افكار، كيما نشوف روحي اني نستحق انه شكون يعطيني افكار، انه شكون يدبر عليا في غدايا ولا يدبر عليا في عشايا. نحاول نلبي لكم هاك الحاجة ذيك، انه ندبر عليكم مثلا في الغداء، ندبر عليكم في العشاء. هاني نعطيكم في افكار للفطورات نص النهار وللعشاوات. صديقاتي هناك غلاتي حطيت له 3 مغارف سكر، وهو راهو 3 مغارف حشيشه عليهم 6 مغارف سكر صديقاتي. نخلي تاي هو يحب الطياب برشا، راه ثم شكل الغلي وحط، لا راني ما نغليش ونحط، نغلي تاي ونحط، لا نخليه يطيب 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 في عقله، ياخذ حقه في الطياب. هنا باش نبل الكسكسي متاعي، كسكسي ورده. لا إله إلا الله محمد رسول الله، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. نبل عادي الكسكسي بالماء، ما نكثرولوش الماء باش ما يجيناش ماسط الماء، ما تكثرولوش صديقاتي، لا في البلان الاول ولا في التثنية. رد بالكم الماء ديما حاولوا نقصوا كمية الماء، تكثروا كمية الماء راهو يجي الكسكسي ماسط. قد ما تكون الصوص نتاعك نتاع الكسكسي بنينه باش يجيك ماسط، على خاطر الكسكسي اذا ياخذ كيفايته فوق من كيفايته في الماء ما يعطيناش البنه نتاعو، يجينا ماسط. هذه وجربته راني مبلول برشا جاني ماسط، وجربته ناقص ما يجيك بنين بنين بنين، رغم انه يشرب الصوص برشا اما يجي بنين. لا اله الا الله محمد رسول الله. نعمل طرف الزيت، مازلت نبل فيه البله الاولى راهو صديقاتي، مازال ما تفورش التفويره الاولى الكسكسي. هنا صديقتي ربي يحفظكم، ربي يديمكم، ربي يفضلكم. شكرا برشا برشا برشا، نشكركم برشا على التعليقات متاعكم، نشكر المتتبعين متاعي لقدم وجدد، نشكركم برشا على التعليقات متاعكم. انتم التعليقات متاعكم تعطيني طاقة إيجابية باش نوقف ونقدم القدام صديقاتي، رغم اني ما زلت ناقصه برشا في ساعات المشاهدة وفي les abonnés. نطلب منكم انكم تكملوا الفيديو للاخر صديقاتي، فضلا وليس امرا. ندلل عليكم صديقاتي، ندلل على المتتبعين الاوفياء متاعي، ان شاء الله يدعموني، ان شاء الله يوصلوني، ان شاء الله ما نضمش، ان شاء الله ينضم الى القناة الصغيرة متاعي، ان شاء الله تكبر قناتي بفضلكم انتم صديقاتي. لا اله الا الله محمد رسول الله. هكا هو هنا سي بليت الكسكسي، نحنا نقولوا نبلو صديقاتي الكسكسي. بليت الكسكسي باش نحطوه يتفور. وراو كل ثم اللي يقول لك ما نحبش اللحم من الراس في الكسكسي، لا والله يطلع بنين بنين بنين. المهم غلي الراس وحده، ما تحبش فيه مطعم القوي متاع الراس الكسكسي، غلي الراس وحده كيما عملتنا هنا. ما نحبش المطعم القوي متاع الراس، نغسلو ونغليه في الكوكوت غلوة 2 3. إذا راس علوش صديقاتي غلوة تكفي، إذا مش راس علوش غلي في الكوكوت ومن بعد ارمي في المرقة. ما ثمش والله صدقوني صديقاتي طيبته ما تستطعمش طعمة راس العلوش والكسكسي بالكل. شد فيا راجلي قال لي كانت عامل لنا كسكسي براس الهلوش، رغم انهم صغاري ما ياكلوا الكسكسي وما كلوش الراس، ما ياكلوش الراس. كلا كان هو صحة وبالشفا ليه. هنا قليت كعبات الكاكاوية في ال four، تجي الكاكاوية بنينة وفي ساعة ما تطيبلك وما تاخذلكش وقت. المهم ابقى عس عليها، على خاطر الكاكاوية حساسة برشا، في ساعة ما هي على الغاز وفي ساعة ما تتحرق، فيما بالك ال four. صديقاتي اللي وصل لهنا يعمل j'aime ويعمل commentaire ويعمل abonnement. صديقاتي نوصيكم كان على ال j'aime، ال j'aime تخلي الفيديو متاعي ينتشر بسرعة وياخذ حظه والناس الكل تتفرج عليه. الله يخليكم فضلا وليس امرا، نحب ال j'aime برشا، نتدلل عليكم صديقاتي كما تدلوا عليا انتم اتدلوا عليا. تحبوا تحكوا في موضوع تفضلوا في الكومنتاريات، اكتبوا لنا مواضيع نحكوا فيها في الفيديوهات الجاية، نعطيكم رايي. المتتبعين متاعي يعطوكم اذا هما متعرضين للمشاكل هذيك ولا الموضوع هذاك يعطوا رايهم في ال commentaire، نحكي لكم الفيديو اللي من بعده شنو قالوا المتتبعين متاعي في الكومنتاريات. صديقاتي نبدلوا شوي نوعية المواضيع. كسكسي متاعي يفور هنا باش نحطو. صديقاتي عزيزة عاملة برومو في الماعون 25%. البطاطا كي يتثنى الكسكسي يفور التفويرة الأولى، نحط فيه البطاطا البصل القراع، ما نحطش من الأول، ما نحطهم في التفويرة الأولى. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن شاء الله يعجبكم الفيديو صديقاتي، وإن شاء الله ينال استحسانكم، وإن شاء الله نكون دبرت عليكم دبيرة خفيفة. الغداء غدوة مثلا، وصحة بالشفاء لك. لا صديقاتي هنا والله نحتاج برشا وشكون يدبر عليها. كان عندكم فكرة متاع ماكلة اكتبوها لي مثلا في الكومنتاريات، وان شاء الله اذا تتوفر عندي المواد متاعتها نطيبها، علاش لا. الكسكسي هنا نفور فيه التفويره الاولى صديقاتي، نثنيه، نحن نقولوا في الجنوب نثنيه بالماء، ثم شكون يثنيه بالصوص راه. لا الحق بعمري لا عملتها، بعمري لا ثنيت الكسكسي بالصوص. شو محلى لون المرقة وشو ريحتها مشي عادية. نتمنى راني رجعت الامس وكليت الكسكسي. هذا الفيديو صديقاتي مصور امس. صح وبالشفاء لك لا صديقاتي، وديتكم ولا شهيتكم، ان شاء الله قسمكم منه في الجنة صديقاتي. مازلت نحتاج برشا دعم، مازلت نحتاج برشا دعم، برشا ساعات مشاهدة، برشا j'aime، برشا تعاليق. اللي يتعدى عليه الفيديو متاعي ما يسالش يحبس ويتفرج حتى 7 دقائق، ما يسالش صديقاتي، يعمل j'aime. والله لا يأثر عليك ال j'aime. انت كي تعمل هكا تنقر بصبعك ال j'aime، إشارة متاع ال j'aime صديقاتي، والله باك النقرة متاعك هذيك تساهم انك تقدم قناة، تساهم انك تنشر فيديو، يكون ليك الفضل انك تنشر فيديو صديقاتي على نطاق واسع. هكا هو ثنيت الكسكسي متاعي لهنا، عملت له المرة الاولى الزيت، في الثانية لا ما نعملوش الزيت. شفتوني بالمغرفه، ما نحبش نصب مني من الطاس للكسكسي باش ما يغلبنيش هكا الماء ويهبط يجيني مبلول برشا الكسكسي. نحب نتحكم في كمية الماء متاعو، ما نحبوش مبلول برشا الكسكسي. المرقه متاعي قاعدة تغلى على روحها، محلاها محلاها. وديتكم صديقاتي ولا شهيتكم، وان شاء الله قسمكم منه في الجنة. راهو طلع بنين صديقاتي، بنين بنين بنين. جربوه واعطوني رايكم في الكومنتاريات. هنا باش نحط كسكسيه يتفور التفويره الثانية، ونقطع سليطتي، سليطه تونسية. كعبتين طماطم، قرنين نوار وبصلة صغيرة. صديقاتي قصوا علي التسجيل، نرجعوا. قلت لكم هنا سليطة، اكيد مع الكسكسي باش نعملوا سليطة تونسية. ويني كعبة طماطم، كعبة حاشيكم قرن فلفل وبصلة، وصحة وبشفاء للكلا صديقاتي، وديتكم ولا شيء، وان شاء الله قسمكم منه في الجنة. نكملوا صديقاتي الفيديو ونكملوا الوصفة متاعنا. نجيكم كم بالطاقة الإيجابية، صحة وبشفاء للكلا. محلاها الطماطم، محلاها خضرة بلادنا، تهبل تعشق. سليطة صديقاتي، خذيتوش الطماطم، كان جلتوها سلطة مشوية، رحيتوها الرمضان للشتاء، بنينة الطماطم تو رخيصة. التاي هنا قصيت عليه باش نصفيه معاكم وقدامكم صديقاتي، ونحط له طرف النعناع ونخليه يغلى شوي لين ياخذ مطعم النعناع. سيطة باللي هنا صديقاتي، هنا طريقتي في التاي راني نطيبه برشا لين يطيب، نطيبه سله سله، ما عنديش نغلي الماء التاي شوي ونصفيه، لا لا، هو يقول لك هكاك منفعته خير، اما انا نحبه طايب طايب في حقه، يطيب نصفيه ونغليه شوي بالنعناع شوي، مش برشا صديقاتي. اذا تحبوا مطعم النعناع فيه، غلوا فيه النعناع شوي وخلوه مثلا كي يغلى خلوه يبرد وياخذ مطعم النعناع، ومن بعد شربوه تلقوا فيه مطعم النعناع. لا اله الا الله محمد رسول الله. مشو حار صديقاتي الفلفل، راه حتى كون حار نحيت الزراعة نتاعو، ما نعرفش عليه الحق، لا فيه الحار شوي، اما نحيت الابيض نتاعو من داخل وقطعته. السليطه تغدينا بها، كلينا بها الكسكسي، الحمد لله يا ربي. قلت لكم نار هو صحفة السلطة ما تخطنيش، ديم في أي وجبة موجودة صحفة السلطة صديقاتي. هكاك تشجعوا صغاركم على إنهم يأكلوا الخضرة، تعودوهم إنه صحن السلطة ديما موجود فوق الطاولة. صديقاتي، هنا باش نحط الكسكسي متاعي، هذه آخر تفويرة. كسكسية طاب سيء، خليه يغلى شوي ولو حلو الثوم، طاب سيء. الصوص كيما نحبها انا خاثرة، الخضرة طايبة في حقها، اللحمة متاع الراس طايبة في حقها، ملحه في حقه. الحق ما نحبوش المالح برشا، جاني ناقص ملح، حطيت الملح في الكسكسي قبل ما نسقيه صديقاتي باش نخلطه بالصوص. الحق المرة دي سليطتي سي قطعتها وحطيتها تستكتر شوي من الماء، ومن بعدين نفوحها شوي زيت وشوي قارص، ما نملحهاش الحق، راجلي ما يحبش فيها الملح، يحب فيها طرف قارص. هنا التاي متاعي صفيته نحطه يغلى شوي بالنعناع شوي، راه مشو برشا، ما تغلوش برشا بالنعناع شوي. كسكسية طاب، باش نسقيه نخلطه بالصوص، نخلطه ونحط للصغيرات يفطروا. هنا صغاري جو من القراية نص النهار بعد نص النهار خلطت لهم الكسكسي، حطيت لهم يفطروا صحة وبشفاء ليلك. لا وديتكم ولا شهيتكم، وان شاء الله قسمكم منه في الجنة. كما قلت لكم، متتبعيني الاوفياء، عندكم موضوع اكتبوا لي في الكومنتات، تحبوا على وصفة اكتبوا لي في الكومنتات. صديقاتي راني ما نوعدكمش، مثلا كي تهبط لي متتبعه وصفه مثلا تقول لي عاود لنا الوصفة ولا الفيديو الجاي اعمل لنا الوصفة، اذا عندي تتوفر عندي المكونات في الدار راني ما نبخلش عليكم بالكل، ولا في امكانياتي اني نمشي ناخذ من برا صديقاتي، مستحيل باش نبخل عليكم بحاجة. صديقاتي تدلوا عليا كيما انا ندلل عليكم في ال commentaire وفي ال j'aime وفي l'abonnement، ونطلب منكم صديقاتي انكم تتبعوا الفيديو للاخر. هنا فطوري حضر، قرينات فلفل منقوع، صحن كسكسي. هنا بنتي، هذا فطور بنتي، الحق راجلي وبنتي الاخرى وولدي مازالوا ما جوش. هنا قالت لي يا ماما حضر اعطيني غدايا، تمشي عندها devoir تراجع، حطيت لها تفطر هي الساعة لين يجوا خواها وباباها، حطيت لها وباش نصور معكم. الى اللقاء ان شاء الله في الفيديو الجاي.